السلام عليكم إخواني في هذا الفيديو. وكما أشرنا سابقا في فيديو سابق بأن التمور الجزائرية تحتوي على مواد كيميائية مسرطنة، وهذا الدليل من عندهم من الحظيرة بالجزائر وبالأخص جريدة الشرور الجزائرية. هاي هو جريدة الشرور الجزائرية يوميا تتوضع مقالات تهاجم فيه المغرب والمغاربة. شاهدوا معايا خطورة التمور الجزائرية هنا تحت عنوان أنقذوا دقلانور الجزائرية من الكساد بتاريخ 2022 شهر 8/28. كما تشاهدون هنا معي، فالأمر لم يمر عليه سوى 7 أشهر من الآن. شاهدوا معي خطورة التمور الجزائرية. طالبت جمعية مصدري التمور بالوقف الفوري لعلاج هذه المادة بالمواد الكيميائية، والتي تسببت في حصار دولي على دقلانور الجزائرية التي تم حظرها مؤخرا في العديد من الدول الأوروبية والأمريكية. لماذا تم حظرها؟ لاحتوائها بقايا مواد مسمومة. شاهدوا معي خطورة التمور الجزائرية المسرطنة. وأوضح مراسلنا أنه راسل مختلف المصالح الفلاحية المعنية بالموضوع، بداية من الوزير إلى غاية المعهد الوطني المكلف برعاية الأشجار المثمرة، للتحذير من كارثة صحية طالت التمور المعنية بالتصدير وحتى التي تسوق داخل الجزائر، حيث أثبتت جميع التحاليل أنها تحتوي على بقايا كيميائية سامة بنسبة 400%، حيث تم إجراء هذه التحاليل على نفقة المصدرين في أوروبا بتكلفة 80,000 أورو. وأثبتت جميعها أن المواد المستعملة من طرف المصالح الفلاحية في علاج التمور تحتوي على بقايا سامة محظورة، وهو الواقع الذي رفض المسؤولون قبوله والتحرك لتغييره، خاصة وأن الجزائر تفتقد، شاهدوا معي هنا، تفتقد للمخابر الخاصة بمراقبة تأثير بقايا المواد الكيميائية على الفواكه والخضر. ما عندهمش المخابر. ها هو من عندهم هنا من جريدة الشرور الجزائرية، عندهم غير تبون المزور اللي جابوه العصابة العسكرية بالجزائر. قال لك نوضع 1 مليار دولار لشراء الدمم بالقارة الإفريقية لدعم مرتزقة البوليزاريو الإرهابية لعرقلة مسيرة المغرب. شاهدوا معي هنا إخواني كذلك مصدرون جزائريون في القائمة السوداء. أكد الخضر الرزاق أن المتعاملين في مجال إنتاج وتصدير التمور أن العديد من المصدرين الجزائريين وضعت أسماءهم في القائمة السوداء في العديد من الدول بسبب البقايا الكيميائية المحظورة التي تم اكتشافها في التمور الجزائرية، والتي ستخرج لسنوات طويلة من السوق الدولية بسبب معالجة هذه التمور في مزارع النخيل بمبيدات مصنفة سرطانية وممنوعة من التداول في الأسواق الأوروبية والأمريكية. هنا ناقوس الخطر. وكما تشاهدون كذلك معي، فالسلطات المغربية حجزات على كمية كبيرة من التمور الجزائرية الفاسدة وتم إتلافها. يعني الأمر خطير جدا كما تشاهدون معي. هذا يوم أمس هذا التمور تشكل تهديد على الصحة ديال المغاربة، يعني نستهلكوا التمور المغربية وبالتالي نشجعوا المنتوج المغربي. هناك تمور على حسب القدرة الشرائية للمغاربة تبدأ من 30 درهم حتى 120 درهم، يعني كل حسب قدرته الشرائية. وهناك كذلك تمور من السعودية والإمارات، تمور جيدة جدا. خاصكم تعرفوا أن هاد كابرانات العصابة العسكرية بالجزائر مستحوذة على هذا المجال ديال التمور، وما كرهوش يرسلوا لنا احنا تمور اللي تقتل نصف الشعب المغربي. ما عندهمش مشكل، ما كرهوش انهم يقتلوا نصف الشعب المغربي. لذا وجب الحيطة والحذر وما تشريوش التمور الجزائرية. هاد الكابرانات العصابة العسكرية كانت عندها استطاعة أو القدرة أنها تقطع الهواء على المغاربة، والله العظيم أنها سوف تقطع الهواء على المغاربة.